وينها ست الستات؟ أهلين يا روحي، صباح يا حبيبة قلبي يا عمري حبيبتي. شكرا على كلامك. لك انت كلامك شهادة لحاله والله. قلت له لسه ما شفتوا شو الكنوز يلي بدها تطلع. يعني انا قاعدة ببيتي اجتني جائزة. I love you. هي جائزة من القلب. اي والله، اي والله. دمرتينا دمرتينا. انا لما بشوف مسلسل 30 حلقة ولا ما بشوفش الا 10 حلقات. ست الهام. قعدت 80 حلقة وحياة ديني. شنو اكثر شيء، شنو اكثر شيء جذبك بسكيليتو؟ ما فيش مسلسل عمل ست الهام، أكثر شيء جذبك ممثلة ما حصلتش. شهادة مني في ستيليتو، اول مرة بحياتي قعد مسلسل 80 حلقة، انا ما بقدرش اشوف ال 30. بس انتم عم تسالوني على الجوائز وانا عم باخذ شهادة من السيدة الهام شاهين، عم باخذ اكبر شهادة واحلى شهادة. طيب حبيبتي، الله يحميك يا حبيبتي، يا حبيبتي، وينور خطاكي ويعطيكي يلي بيرضيكي ويخلي لك ابنك وتشوفيه باعلى المراتب، ولا تخافي من حدا، انت فوق. خلصنا. شو هالحكي؟ اكلتيهم اكل للنار بالنار. شو عم تحكي ليش؟ شو عم تحكي ليش؟